بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نتابع دورة تكوينية في برنامج أوتوكاد. الحصة ديال اليوم إن شاء الله غادي نشوفو 14 donc présentation du traceur et impression des dessins. donc نشوفو كيفاش كنبريزونطيو لو ديسان ديالنا، نقادو بالفورما بيان سور، ونشوفو كيفاش كنديرو لي بارامتراج ديال لامبريسيون، دونك كيفاش كنختارو لامبريمونت، كيفاش كنختارو لونكر بوغ لامبريمي، وحتى لاشيل حتى هو نشوفو ان شاء الله. دونك على بركة الله نفتحو برنامج اوتوكاد. دونك بالنسبه لهاد لو تي بي غنخدمو بنفس ليكزيرسيس اللي كنا شفنا، دونك اون شاربونت اللي فيها البلان دونسومبل، بلان دو ديتاي. دونك هذا ليسباس اوبجي بوغ لا بريزونطاسيون كنمشيو اسباس بريزونطاسيون. دونك الا لاحظتوا هنا واحد الفرق، ملي كنكونوا في اسباس اوبجي ما كتكونش عندنا واحد لا باغ دوتي هنا بريزونطاسيون. دونك اون فوا كندخلوا بريزونطاسيون كتزادنا هنا واحد لا باغ دوتي ديال بريزونطاسيون. دونك هي هادي فوالا. دونك اول حاجه قلنا كنمشيو كنقادو الفورما، نمشيو هنا كونفيغوراسيون سينيور دو لا ميزون باج، داكوغ موديفيي، كنمشيو هنا. دونك هنا غنخليوها A0. دونك هادي اول حاجه غنديرو فورما A0. دونك هادي سي فورما A0 داكوغ. دونك دابا غنمشيو نديرو بريزونطاسيون. باش كنديرو بريزونطاسيون كما شفنا خصنا نديرو واحد لا فونيتر اللي غتخلينا نشوفو داكشي اللي كاين في ليسباس اوبجي، ولا واحد لا فونيتر اللي غنبينو اكزاكتومون داكشي اللي بغينا نامبريميو داكوغ. باغ اكزومبل دونك غادي نمشيو هنا بريزونطاسيون. دونك كاينه هنايا هاد لا فونيتر، كاينه ريكتانغولير بوليغونال اوبجي، اولا كاينه هنا افيشاج فونيتر. دونك فونيتر 1 فونيتر 2 فونيتر 3 4 فونيتر بوليغونال اوبجي. دونك هنا هادو بحال كيتزادو هنايا، واش فونيتر 1 ولا 2 فونيتر ولا 3 فونيتر ولا 4 فونيتر. دونك حنا بور لو مومون بغينا غير اون سول فونيتر داكوغ. دونك غادي نمشيو هنايا ناخدو اون فونيتر. دونك غادي نمشيو ناخدو تقريبا هاد لي ريكتانغل اون بوانتي حتى لهنا داكوغ. دونك ها هو خرج لينا لو ديسان ديالنا داكوغ. بريسيدون نعاودها، نجي نديرها بهادي. دونك ريكتانغولير حتى سا مارش. دونك كنكليكي دو فوا الوسط باش يعطيني ليسباس اوبجي كنتحكم فيه كما بغيت. دونك هادي بالنسبه لا فونيتر ريكتانغولير. دونك نمشيو دابا نانسيريو الكارتوش ديالنا باش يبين لا ديفيرونس. دونك انسيري ان بلوك. دونك غنشوفو الكارتوش فوالا. دونك اوكي نحطوها هنا. دونك بروجي ديسان على حسب الديسان اللي عندكم. نديرو بروجي شاربونت ميتاليك اشيل. غادي نشوفو ليشيل اللي غادي نديرو، نخليو هنا بوان. لا دات دونك اون لو 2/5/2020. ديسيناتور ديرو لو نون ديالكم، ندير اوكي صا مارش. دونك هنا غنسيبريمي هذا وغادي نعاود جو ريبرون دو لو ديبار. دونك هنا غادي نمشي ندير واحد لو كاري ريكتانغل من هنا حتى هكا. دونك غادي نجي هنا ندير ديبلاسي كارتوش ديالي هنا نحطها في لو كوان فوالا. دونك هادي سي فورما A0. الا لاحظتو راه المعلومات هما هادو اللي دخلت دابا. ليشيل حتى نشوفو ليشيل غادي نختارو داكوغ. دونك هنا بالنسبه للبريزونطاسيون قلنا البوليغونال. دونك هنا فين غادي تخدم لنا هاد البوليغونال. باغ اكزومبل غادي نجيو هنا هاد لو بوان كنخلي لو كارتوش ما كنقيسهاش باش تبقى ليا ليسباس ديالها يبقى ليبر داكوغ. دونك هنا غنديرو اونتر اي فوالا. دونك هذا هو ليسباس، هادي هي لا فونيتر اللي درت على ليسباس اوبجي. دونك الا كليكيت
فوالا لاحظتوا راه ما كتجيش هنا. داكوغ دونك هنا غنمشيو نختاروا ليشيل اديكوات باش يبين لو ديسين يبين مزيان. دونك انا غنمشي غنجرب. قلنا لي زيشيل غنمشي نشوف هنايا باغ اكزومبل بالنسبه لهذه ستركتور اللي كبيره. دونك غادي نشوف لي زيشيل اللي كبار. دونك مثلا نشوف 1 sur 30 1 sur 30 جا كبير. دونك نزيد نصغر 1 sur 40 مازال. دونك هنا 1 sur 50 مازال. 1 sur 60 فوالا 1 sur 60 جاتنا هي هذيك مزيان. دونك هذا بور لو بلان دو لونسومبل راه جا مزيان. داكوغ دونك كليكي à l'extérieur deux fois. دونك هنا نمشي نبدل ليشيل. داكوغ دونك نجي هنا ناخذ ليشيل. شنو غادي نعطي؟ غنعطي 1 sur 60 ابليكي. اوكي دونك هنا عطانا 1 sur 60. الا بغيت نبدل شي حاجه راه نكليكي عليه دو فوا وغادي نجي باغ اكزومبل شاربونج ميتاليك. دونك كتب انا هنا بلون باردون غادي ندير بلون اونسومبل شاربونج ميتاليك ابليكي. اوكي دونك بلون دونسومبل شاربونج ميتاليك. دونك انا خصني نصغر من لو تكست بروبريتي. milieu centre hauteur. دونك هنا بدل لا hauteur. اوكي ابليكي فوالا. دونك هنا صار لي ليكريتور صار. دونك هنا خصنا ان ايشيل دو 1 sur 60. داكوغ هادي بريزونطاسيون ديالنا. نمشيو دابا نديرو اون اوتر بريزونطاسيون نديروها في فورما دو A1. دونك نديرو هادي خدينا فورما A0. دونك غنومي دونك هنا خدينا A0. دونك نمشيو ناخدو اون اوتر فورما ديال دونك غنومي دونك فورما A1. داكوغ دونك هذا نخليوه هنايا نمشيو نديرو في فورما A1. نمشيو نبدلوها كليك دغوات نجي هنا جيستيونير دو لا ميزون باج موديفيي نمشي نقلب على الفورما A1. دونك A1 هي هادي فوالا. اوكي فيرمي. دونك هادي سي فورما A1. لا ميم شوز نمشي ندير واحد الريكتونغل هنا. فوالا نمشي ناخد الكارتوش ديالي. دونك غادي ندير ليها بريس بابي بارون بريس بابي كوبي. دونك نجي هنا ندير بريس بابي معطاتناش نعاودو. دونك سيليكسيوني كاين حتى هنا كاين ايديسيون كوبي. نجيو هنا ايديسيون كولي فوالا. غادي نجيو نديرو لها ديبلاسي فوالا من هنا لهنا. داكوغ دونك هنا باقي معطاتناش لا فونيتر. دونك باش يعطيني لا فونيتر خصني نمشي بريزونطاسيون نقول لي عطيني اون فونيتر. باغ اكزومبل دابا غناخدو ريكتونغيلير من هنا لهنا هاد الريكتونغل كامل. داكوغ كليك دو فوا على الانتيريور نجيب لو بلان دو ديتاي اللي عندي. لا ميم شوز هنا خصني نمشي نختار واحد ليشيل. نديرو 1 sur 60 اللي اختارينا. دونك جا صغير بزاف. دونك 1 sur 40 مازال. 1 sur 20 plus ou moins 1 16. دونك هنا نقدر نختار شي ايشيل بيرسوناليزي. دونك انا مثلا انا بغيت ندير 1 sur 15 ما كاينش هنايا. دونك نقدر ندير شي ايشيل بيرسوناليزي ديالي انا. داكوغ دونك باغ اكزومبل غنمشي نكري واحد ليشيل 1 sur 15. غادي ندير بيرسوناليزي وغادي ندير نقلب عليه هنايا. الا ما كانش غادي نمشي ندير اجوتي وغادي ندير 1 sur 15. داكوغ دونك هنا unité de papier 1 unité de dessin هنايا 15. داكوغ اوكي وهذا اجوتي باغ اكزومبل. اوكي خصني نمشي هنا خصني نلقى 1 sur 15 فوالا هو هذا. داكوغ دونك هنا كرييت واحد ليشيل ديال 1 sur 15 سا مارش. دونك غادي نجي هنايا غادي ندير ليشيل اللي خديت هنايا 1 sur 15. اوكي هكا هنايا
يتبدل ليا ماشي بلان دونسومبل، يولي هذا بلان ديتاي داكوغ. دونك هنا كنكمل لي بريزونطاسيون ديالي. دونك درت هنا فورما ا0 بلان دونسومبل، ودرت هنا فورما ا1 ان بلان دو ديتاي. دونك دابا باقي ليا واحد لو تريك اللي مزيان، هو الا بغيت نبين واحد لو ديتاي. داكوغ، بغيت نبين واحد لو ديتاي في هاد لو بلان هذا، في هاد لو بلان هذا سا مارش. باغ اكزومبل بغيت شي ديتاي نزيد نبينو مزيان يجي واضح. يلا ناخذ شي اكزومبل. دونك بور سولا غادي نمشيو بالنسبه لهاد لا فونيتر هادي، انا نقدر نختار اي اوبجي، دونك سوا سيركل سوا ريكتانغولار سوا تريونغل، غير هو لامبورطون يكون فيرمي، يكون واحد لو كونتور فيرمي. دونك باغ اكزومبل غنمشيو ناخذو هنا، غنديرو واحد لو سيركل سا مارش. غنمشيو نديرو واحد لو سيركل. دونك هنا نديبلاسيو ديزاكتيف F8 باغ اكزومبل. دونك هنا باغ اكزومبل انا بغيت هاد لو ديتاي هذا ديتاي ناف، بغيتو يولي يكبر هنايا، يولي كبير، نكبرو يولي ليا في هاد لا فونيتر. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غنمشي ندير بريزونطاسيون، غادي ندير هنا وغادي ندير اوبجي. دونك ماشي ريكتانغولار ماشي بوليغونال، غادي ندير اوبجي. شمن اوبجي هو لو سيل. داكوغ، دونك هنا كنكليكي دو فوا، كنمشي كنجيب هذاك لو ديسان، كنكليك ادغوات. دونك باش ندير الزوم على خاطري كيما بغيت، دونك نزومي. دونك انا ندير بانوراميك، نزيد نصغر واحد شويه. دونك انا بقى كيبان هاد الديتاي، ولكن معليش انا بغينا هاد الديتاي هذا يبان لينا. داكوغ، دونك زوم. دونك فاش كندفع راسو للفوق كيكبر، فاش كنهبط لتحت كيصغر، الفوق تيكبر لتحت كيصغر. داكوغ، اتونسيون. دونك فاش نكليكي هنا نجي نكليكي على برا دو فوا، الا كليكيت هنا غيعطيني نبدل هنايا. داكوغ، شي غيبقى يصغر ويكبر هنا. دونك باش نسالي من هنا من هاد ليسباس هذا، دونك فاش نسالي من هاد ليسباس هذا نجي، فاش نسالي من هاد ليسباس نجي نكليكي هنا على برا. داكوغ، دونك هنايا الا لاحظتو هاد لو ديتاي هذا جابو ليا هنا، بينو ليا. دونك هنا نقدر نزيد شي فلاش. هذا جيست ان سامبل اكزرسيس باش نبينو واحد لو ديتاي. زعما هذا راه كبرناه هنا، راه هو هذا. داكوغ، اون اوتر ابليكاسيون هنا باغ اكزومبل نديرو واحد لا فونيتر باش نديروها ب ان ريكتانغل. توت فاصون نختارو غير لي فورما لي ستانداردي، سوا سيركل سوا ريكتانغل، دونك باش يكون الديسان ديالنا بروفيسيونيل. دونك باغ اكزومبل ناخذ واحد لو ريكتانغل هنا. داكوغ، لو كالك ديالو غادي ناخذوه نديروه باش بفونيتر. دونك خصكم تكونوا مكريين ديجا واحد لو كالك ديال الفونيتر. باردون، دونك نجيو هنا نعاودو، دونك نعطيوه فونيتر. بانت لي هنا طافيه، دونك غادي نشعلوها. فوالا، دونك هي هادي فونيتر سا مارش. باغ اكزومبل غادي نمشيو هنا بريزونطاسيون، هنا غادي نعطيوه اوبجي. هاد لوبجي هذا نعطيه ليا كوم فونيتر. دونك غنكليكي دو فوا، غادي نمشي باغ اكزومبل هاد لو ديتاي ديال البوطو مع لافير. داكوغ، غادي نكليكيو هنا. فوالا، نخرجو هنا. الا بغيت في ليسباس بريزونطاسيون ميبانش ليا هذا في لامبريسيون، دونك غادي نمشي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي غادي نطفي من الكالك. دونك كومون فير؟ غادي نمشي في الكالك هو هذا فونيتر. دونك غادي نمشي غادي نديزاكتيفي سا مارش. ديزاكتيفي لو كالك. اوكي، دونك هنا الا لاحظتو منين ديزاكتيفيتو راه مشى ليا، مشات ليا لا فونيتر ومشات ليا حتى لو نو. علاش؟ حيت كديرو حتى هو بالكالك ديال الفونيتر. دونك هنا نورمالمون خصني نمشي ندير كالك 0،
نمشي هنا ناخد باغ اكزومبل هادي نعطيه هنا واحد لو تكست ميتشي لاين داكوغ نعطيه ديتاي 1 نديرو سوليني دونك نجيو هنايا سوليني هادي دونك نديرو ليه كوبيي من هنا ونجيو نقول ليه هذا راه هو لو ديتاي ديال لو ديتاي 1 دونك هو هذا دونك بهاد الطريقه كنكون كنبريزونطي الا عندي شي ديتاي بغيت نبينو دونك هذه هي الطريقه بلي فونيتر. ونقدر ندير حتى ان بيرسبكتيف الا كانت عندي شي بيرسبكتيف اون 3 دي دونك ندير واحد لا فونيتر ونبين فيها هذاك البيرسبكتيف اللي بغيت. فوالا دونك هذا تو سكي كونسيرن بريزونطاسيون. بالنسبه للامبريسيون راه كنمشي كاينه في الفوق هنايا كاينه امبريمي ولا كاين لي راكورسي رابيد دونك كونترول بي سا مارش كنمشيو كنديرو كونتيني دونك كنجيو هنا كتخرج لي هاد لا فونيتر هادي دونك اول حاجه كنمشيو كنختارو التراسور لامبريمونط اللي عندنا اولا دو دبليو جي تو بي دي اف الا كانت عندي لي زامبريمونط هنا راه غادي يخرجوا لي دونك كنمشي هنا كنختار اما مونوكروم كيكون عندي كنختار غير بلو نوار كنامبريمي لو بلان ديالي بلو نوار باغ اكزومبل ناكتيفيو دونك هنا غنمشيو غنديرو فونيتر ماشي افيشاج ماشي ايطوندي غنديرو فونيتر يعني هاد لا فونيتر هادي اللي بغينا هنا لهنا داكوغ غنمشيو هنا نعطيو ا لا طاي دي بابي فوالا دونك هنا واش بيزاج ولا بورتري دونك حنا نخليو بيزاج شنو باقي هنا فونيتر بابي دونك هنا ما عطيناش دونك غنديرو باغ اكزومبل دي دبليو جي تو بي دي اف داكوغ غنديرو هنا ابيرسي قبل ما نامبريميو دونك هنا لاحظتوا راه خرج ليا لو ديسان خرج ليا كله بلون اي نوار دونك باش اللي بغيت نخرج ندير كيتي باغ اكزومبل هنا نمشيو نديرو اوكين ونعاود نرجعو ابيرسي دونك هنا رجع عطاني داكشي اون كولور داكوغ لي ديتاي اللي درت هو هذا لا فيرم هي هادي كارتوش هي هادي فوالا دونك الا بغيت نكمل كندير تراسي الا بغيت نخرج كندير كيتي فوالا دونك هاد هنا الا كان افيشاج دونك باغ اكزومبل درنا افيشاج ابيرسي دونك شنو غيعطيني لافيشاج اللي كاين الا لاحظتوا دابا هذا هو لافيشاج اللي كيبان ليا نخرجوا دونك نعاودو باغ اكزومبل نخليو بحال هكا كونترول بي كونتينيي دونك هنا غنديرو دبليو جي تو بي دي اف هنا غنديرو افيشاج ابيرسي دونك شنو غيبين لي غيبين لافيشاج اللي كاين عندي انا دابا سا مارش دونك لا بيلبار نتوما خدمو بفونيتر صافي خدمو فونيتر ايطوندي شنو يعطيني ابيرسي دونك ايطوندي كيعطيني لو ديسان ديالي ايطوندي بريزونطاسيون شنو عطيني هاد لا بريزونطاسيون هادي حسب هاد لا فور توجور شنو كنستعمل فونيتر وكنمشي فونيتر وكنمشي كناخد لا فونيتر اللي بغيت نقول انا راه بغيت هاد لا فونيتر هادي من هنا حتى لهنا فوالا هنا كنعطي ا طاي دي بابي الا بقى لي هذا بالاحمر ا طاي دي بابي دونك هنا لي شيل ما غاديش غندير ا طاي دي بابي حيت انا ديجا اخترت هاد الفورما داكوغ دونك هنا بيزاج هي هادي دونك ابيرسو فوالا دونك الا بغيت هذا دي دبليو جي غنمشي ندير ليه تراسي دونك هنا غادي يعطي ليا دي بي دي اف دونك نمشي هنا نبدل لو نون اللي بغيت نخليو هاديك ا زيرو داكوغ بروجي فان فورماسيون ا زيرو نحطو مثلا في لو بيرو نديرو واحد نوفو دوسي enregistré donc une fois كندير enregistré خصو يخرج لي لو بلان بحال هكا فوالا دونك هذا لو بلان ديال لا شابون ديالي بلان دونسومبل دونك بحال هذه الطريقه باش كنكون كندير لا بريزونطاسيون ديالي ولا كنمشي كندير لامبريسيون دونك هذه هي لا ميثود باش كندير بريزونطاسيون ديالي وباش كنلونسي لامبريسيون جيسبر يكون الشرح يكون واضح دونك ان شاء الله بالنسبه لا سيونس بروشين دونك غادي نشوفو
دونك غادي نبداو ان شاء الله في انيسياسيون 3 دي باش نبداو في ليكزارسيس ونكونوا ديك الساعه ان شاء الله كملنا هاد الدوره هادي ديال الفورماسيون ديال الاوتوكاد. دونك تبارك الله عليكم اي على بروشين ان شاء الله.